الثمن مناسب الاخوان. السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ قبل ما نبدا الفيديو الاخوان كنبغي نشكركم بزاف، وكنبغي نشكر بالخصوص الناس اللي تواصلوا معايا وقال لي مالك ما حكيتي الفيديو السيمانة اللي فاتت. صراحة كان عندي واحد المشكل صحي الاخوان، كان عندي ماشي ليا الصوت الاخوان، وصراحة دوزت واحد المعاناة. الحمد لله جاب الله الشفاء وكتبنا اننا نرجعوا لكم بمغامره جديدة وفيديو جديد ان شاء الله. اليوم الاخوان جينا باش نكتشفوا اشهر مأكولات الشارع، مأكولات الشارع بطبيعة الحال اللي كاينه في مدينة الرحمة، المدينة الغالية، المدينة اللي كنتمي ليها انا الاخوان. ومن هذا المنبر الاخوان كنبغي نشكركم كاملين على كاع الدعم ديالكم اللي كتقدموا ليا، سواء في التعاليق سواء في الميساجات. تحياتي لكم جميعا. واول تجربه الاخوان غنبداو بها اللي هي واحد زعزع بلدي الاخوان، داكشي ديال بلبن. ولكن هذا المنتج الاخوان منتج وطني وحسن من داكشي ديال بلبن. غادي تمشيو وغادي تكتشفوا معايا واحد الدري اسطورة ما شاء الله، كيدير واحد زعزع بلدي ما شاء الله. غادي نخليكم تشوفوا ان شاء الله. يلا اخوان، جينا دابا اول تجربه اللي غنديروها في هذا التحدي ديالنا. اول واحد جينا عند واحد الاسطورة صراحة كيطيب واحد الزبانيه ما يمكنش. نتوما غادي تشوفوها وغادي تحكموا عليها. اخوان راه كاين حدا الزرقطوني، حدا مدرسه الزرقطوني في مدينة الرحمة، مدينة الرحمة مدرسه الزرقطوني راه en face معاها، وغادي نمشيو عنده دابا الاخوان. يلا معنا. السلام عليكم خويا صلاح، الله يحفظك ليا. اخوان الدري هذا صلاح راه عنده بزاف ديال الحويجات، نخليه هو يعرف على داكشي اللي عنده. خويا صلاح قلنا خويا اشنو اللي كاين عندك هنايا؟ مرحبا، هنا اختصاص في الزعزع بلدي، ما يسمى بهربال، بلو كلو شنو كيسميه، كل منطقة شنو كيسموه، حنا كنقول ليه زعزع بلدي ان شاء الله. والاشمال فيه روشو بزاف، اللي بالنسبة اللي كيبغي شي طبيعي حتى هو كاين عندنا شي طبيعي، اللي بغى شي ديال البسكويت بحال كيشكاط ميكاس كلشي مخلط، بغى يخلط mixer شي حاجة، بغى dessert بحال اللي غنصايب دابا لخويا نجاح ان شاء الله شي حاجة اللي ناضيه. مرحبا بالجميع. وان شاء الله الاخوان خويا صلاح راه كيدير شي اثمنه اللي مناسبين وما غتلقاوهمش في بلاصة اخرى، وان شاء الله غنشوفوا هاد اللعيبة اللي غيصايب لينا، واكيد اكيد انها غتكون واعرة ان شاء الله. على حسب خاص تكون كلشي موجود. هادوك نسيباريهم بالنسبة اللي ما بغاش شي حاجة، ما بغاش الرواز، ما بغاش الشوفان، ما بغاش القم، كل واحد شنو ما كيبغيش. وهنا كنخلطوا هادو مخلطينهم كلشي هنا باش يكون هادشي ال fast food. بالنسبة لوقعت شي البيك بحال هكا بالليل كنخلطوه بالسوبيره كامل باش تكون كاملة مخلطه بالرايب باش تكون تجينا ساهله. اللي كيبغي يدير البروتين كنخلطو ليه مع البروتين مع اي حاجة بغاها. البروتين في العصير بدا داكشي بوحدو، نتصور لهم شي البروتين اللي كيبغي بنادم. عندنا شي les compléments ديال صحاب العصير، الفيتامينات، كلشي اللي بغاة مرحبا. قال لي نزيد لنا شوية من الحاجة، حنا نحاولوا نصرفوا ليه شي حاجة اللي تكون زوينة وفي نفس الوقت ناضي. بالنسبة للاشمنه راه كيبداو من 7 دراهم والفوق، اللي عنده اللي ما عندوش كلشي ياكل موجود يا رجال. هي. ودابا الاخوان غنمشيو نجربوها وغادي نقولوا لكم المذاق كيف داير. يا بسم الله. منين غنبدا الاخوان؟ غنقول لي لا بلا بال لا والو، كاين هادي صلاح، ولكن غادي نجربوها صراحة. انا كنثيق في صلاح وكنثيق في ال produit ديالو. هات هات هو الزلافه الاخوان تعيط الناس ياكلوها معاك، والله ما تكملها بوحدك صعيب. الخوت سالينا الزبانيه ديالنا والصراحة كانت واعرة واعرة. دابا غنمشيو غنخلصو خويا صلاح. سير قدام كاع انت احسن من بلادنا. الله يحفظك يا خويا، الله يحفظك. لازم. ودابا الاخوان مورا فاش جربنا هذيك الجبانيه ديال زعزع بلدي، صراحة اللهم بارك، الله يعطيه الصحة خويا صلاح. كنصحكم انكم تجيو تقداو من عنده، ولكن دابا عندنا واحد التجربة اخرى ان شاء الله. غنمشيو عند واحد الاسطورة اللي حتى هو كيطيب واحد الصوصيص واحد الكفتة واعرين واعرين ديزو من الكلام. غنمشيو نجربوهم مجموعين وان شاء الله غيكون المذاق ديالهم حتى هما دايزو الكلام الاخوان. صراحة هاد مدينة الرحمة فيها العجب ديال المأكولات الاخوان، ما يمكنش يجيك الجوع وما تلقى عند من تاكل. صراحة هذا هو الامتياز ديال هاد المدينة، وان شاء الله غادي يكون داكشي زوين ان شاء الله. الله يعطيك الصحة. كفتة والصوصيص وهاد الخضرة هادي صراحة واعرة بزاف، وزيد مع الاخوان الشحمة ديال الكلوة، الشحمة ديال الكلوة راه واعرة بزاف وصحية. ودابا غادي نجربوها الاخوان. صراحة باينة من الديكور باينة، والطياب داك اللي دام اللي دار فيها راه واعرة. يا بسم الله. واعرة الاخوان والله الا واعرة. المذاق ديالها واعر بزاف، وهذيك الشحمه زادت فيها واحد البنه الصراحة اللي واعرة. وجات ميدمه ما عندي ما نقول عليها، وخبزه ناضيه اللهم بارك. الدري كيطيب مزيان اخوانا. الثمن ديال هاد الخبزة راه كيدير 8 دراهم، ونصيحة جيو تقداوها راه خبزه زوينة. وحتى هذيك الخضرة كتعطيها واحد الطعم خاص. خويا تبارك الله عليك، الله يعطيك الصحة، داكشي واعر بزاف. قول لي يا خويا شحال الثمن ديالها والبلاصه فين كاين؟ كيدير 8 دراهم الفايف اخويا، وكاينه terminus ديال 50. terminus ديال 50 كتزيد ال rond-point الاخرى كيبان لك، شوف على يدك اليمين كيبان لك بزاف الشوكات. ها هو اخوان، ها الجزار، ها الرومبا ديال 50. والاخوان اللي بغى يجي عنده راه دري زوين وكيدير خدمة نقية وثمن مناسب الاخوان. عرفتوا دابا فين غاديين؟ عند واحد الاسطورة اللي مناش عرفتي بشحال وانا كنشوفو وباغي نمشي عنده، واليوم هاد كتاب ان شاء الله غنمشيو غنجربو عنده. انا بعدا من العشاق ديال اللحم الراس الاخوان، اللحم الراس راه كنموت عليه ما نكذبش عليكم. وهاد الاسطورة هذا راه اللحم الراس كيعطي قتله الاخوان وكيطيبوا بواحد الطريقة اللي واعرة الاخوان. صراحة انا شفت شحال من فيديو ديالو ومشهور هنا في الرحمة، واعر في اللحم الراس وفي ماكله اخرين، في الدجاج، في التقليه، ولكن اللحم الراس بالنسبة لي انا راه كنموت عليه الاخوان. وتنتوما غادي تمشيو تجربوه معايا، واعر داكشي. يلا ماشي لا ونعيطوا لكم ما تجاوب، عيطتوا ما جاوب. دابا الاخوان غادي نجربوا هذا الخير هذا. هات الاخوان، شوف خاطرك يتزعزع هنايا، خاطرك يتزعزع. يا بسم الله يا بسم الله. صراحة شتي ضربت دابا هذاك الجبانيه وضربت هذيك اللعيبة، ولكن هذه ما يمكنش، خاطرك يتزعزع. يا بسم الله. الله سوى اخو واحد الموضوع غريب. لا بغيتي تجرب البنه ديال العيد الكبير، بغيتي تجربها في هذا الوقت هذا، ما عليك الا تجي عند الاخ هذا، اخ نور الدين. صراحة كيصايب شي اكلات يا سلام. عنده هذا اللحم الراس، اللحم الراس انا بعدا كيعجبني الاخوان، ولكن هو عنده كلشي واعر. شوف تبارك الله، اللهم بارك. وقت ما جيتي عنده كتلقى الدنيا عامرة، والناس كيثيقوا في الجودة. الناس الا خدم من عندك المرة الاولى ومشى وما عجبوش السندويش والله ما يرجع، واكثريه في المرجع. ولكن الا كانت عندك ال qualité وعندك الجودة كتبقى ديما بنادم الحمد لله، ديما الدنيا عامرة عندك، وهادشي كيدل على الجودة وال qualité. دابا سالينا الماكلة ديالنا، صراحة هذاك الشيء واعر واعر بزاف. خويا نور الدين راه كيصايب شي ماكلات اللهم بارك، الله يبارك ليه في هذيك الليد ديالو. صراحة كيطيب شي بنا يا خويا عنده في هذيك الليد ديال الاخوان. البلاصة ديالو راه جات من ال rond-point 50، كتجي مع الشارع اللي فيه السوق، ولا جيتي كاع من الطريق الاخرى كتجي على طريق الحمام اللي فوق منه، على طريق الحمام اللي فوق منه la salle، كتجي كتوصل حتى للجامع وكتبقى على يدك اليمنى. والاخوان راه كيكون حتى مورا العشاء، مورا العشاء ان شاء الله، مورا صلاة العشاء راه عاد باش كيتواجد وكيكون كيحط داكشي ديالو. وصراحة كنصيحه، نصيحة اخويه، جيو كلوا عنده، راه عنده شي ماكله واعرة. الثمن ديالها ما غاليش، الثمن ديالها 10 دراهم فقط. والاخوان الرحلة ديالنا او الجولة ديالنا صراحة في مدينة جميلة، مدينة الرحمة، وكنعاودها وكنكررها، مدينة الرحمة راه واحد المدينة زوينة الاخوان، والله الا مدينة جميلة جميلة بزاف. سالات الرحلة ديالنا ما سخيناش بكم صراحة، كان vlog زوين، جربنا بزاف ديال الاكلات الشعبية، وان شاء الله مازال كاين الخير وغادي نجربوا بزاف ديال الماكلات اخرين. وغنديروا شي تجارب حمقين عاوتاني مرة كل مرة، وغادي نحاولوا نجربوا شي حاجة. بطبيعة الحال مازال البحر طالع شوية ومازال ما قدرناش اننا نرجعوا ليه هاد الايامات، ولكن راه مازال معكم ديما الجديد ديما الفلوغات، وكنتمنوا انكم تكونوا بخير وعلى خير. وشكرا بزاف الناس اللي كيدعمونا ب les commentaires، الصراحة كنقرا كاع les commentaires ديالكم كلهم كيحفزوني. والسلام عليكم، نشوفكم على خير حتى الفيديو جديد ومغامره جديدة باذن الله.